على المعمورة. فلما كان حال العالم كذلك، حيث أصبحت الأرض مسرحا للجهل الفاضح والوثنية الوضيعة والقسوة الهمجية والجور الاجتماعي الذي لا نظير له في التاريخ، أدرك الله سبحانه وتعالى الإنسانية وهي تحتضر، فبعث نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بالترياق الذي يخلص البشرية من سموم الجاهلية. السلام عليكم. في خضم الجاهلية الضاربة الأطناب في أرجاء الأرض جميعا، بزغ نور يخترق الظلام الذي خيم على المعمورة. لقد بعث محمد صلى الله عليه وسلم. أصيب المجتمع الجاهلي بهزة عنيفة بمبعث هذا الرجل، ففي الوقت الذي كانت فيه الشخصية العربية الممجدة هي الشخصية الأكثر قسوة وشدة ولا تحتكم إلا للسيف، ظهر محمد صلى الله عليه وسلم ذو الشخصية الفريدة التي كانت على غير مألوف العرب، فقد كان فيه قوة أهل الحق وسماحة أهل الفضل، وفيه عزة من غير تكبر، ولين من غير ضعف، وثقة من غير اغترار. تظهر جليا عظمة النبي صلى الله عليه وسلم ونبله وشرفه بأدنى تأمل في سيرته العاطرة، وتشهد بأن نبي الإسلام نموذج أخلاقي فريد، لذلك خلبت سيرته ألباب الناظرين فيها حتى ممن لم يقروا بالإسلام. يقول العالم الألماني غوته: بحثت في التاريخ عن مثل أعلى لهذا الإنسان فوجدته في النبي العربي محمد. ولعل النظر في شهادات المقربين من النبي صلى الله عليه وسلم يكشف لنا ملامح الشخصية المحمدية. فإذا سألت عن كلامه يخبرك خادمه أنس بن مالك رضي الله عنه: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم سبابا ولا فحاشا ولا لعانا، وكان يقول لأحدنا حين المعتبة: ما له ترب جبينه. وأما عن شجاعته فقد جاء عن صاحبه البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال: كنا إذا احمر البأس نتقي به، وإن الشجاع منا الذي يحاذي به، أي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول ابن عباس واصفا جوده وكرمه: فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. وقال أنس بن مالك رضي الله عنه: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا إلا أعطاه. وأما عن تواضعه فلم يكن الصحابة يقوموا إذا رأوه لما يعرفوا من كراهته لذلك. وحينما جيء بوالد أبي بكر رضي الله عنه يبايع النبي صلى الله عليه وسلم، رآه وقد اكتسح الشيب سواد رأسه، فقال: ألا كنت تركت الشيخ في منزله حتى نكون نحن الذين نأتيه؟ ولخصت لنا أمنا عائشة مجمل حال النبي صلى الله عليه وسلم بعبارة مختصرة موجزة: خلق نبي الله صلى الله عليه وسلم كان القرآن. اعتبر المستشرق والمنصر الاسكتلندي ويليام وير شهادات المقربين من النبي صلى الله عليه وسلم على كماله الأخلاقي واتباعه من أعظم حجج صدقه، حيث يقول: إن من أعظم معززات صدق محمد أن أوائل المعتنقين للإسلام كانوا أقرب أصدقائه إليه وأهل بيته، وهم الذين لهم صلة وثيقة بحياته الخاصة، فلا يخفى عليهم ملاحظة تناقض الحال الذي لا يخلو منه المخادع المنافق عندما يكون في ملأ ويكون في بيته. لذلك ارتبك خصوم الدعوة وعصفت بهم رياح الحيرة والاضطراب في شأن المواجهة. كيف السبيل إلى تكذيب محمد؟ فقد نشأ النبي صلى الله عليه وسلم بين ظهرانيهم، ويعرفونه حق المعرفة ويعلمون صدقه وأمانته، ولم يجدوا من قبل لقبا أكثر ملائمة له وأصدق في التعبير عن حاله من لقب الصادق الأمين. ومعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبعث إلا في سن 40، أي أنه لبث فيهم 40 سنة، ولم يجربوا عليه في هذه السنوات الطوال كذبة واحدة. ومقتضى العقل يشهد أن من كان ملازما للصدق في صغره فهو له في الكبر ألزم، ولذلك يقول ربنا محفزا عقولهم للتفكر في هذا المعنى: قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. ومن المواقف التي تسفر عن يقين قومه التام بصدقه وأمانته أنه لما أمر بالصدع بالدعوة والبدء بعشيرته الأقربين صعد على الصفا ثم جعل ينادي في بطون قريش: أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟ قالوا: نعم، ما جربنا عليك إلا
إلا صدقا. وهذا موطن الشاهد: نعم، ما جربنا عليك إلا صدقا. لقد كان الجميع على يقين تام بأن محمدا صلى الله عليه وسلم لم يكن ليدع الكذب على الناس ويكذب على الله سبحانه وتعالى. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى في كتابه النبوات: مدعي النبوة إما أن يكون أصدق الصادقين أو أكذب الكاذبين، ولا يلبس هذا بهذا إلا على أجهل الجاهلين. فمن زعم أنه مرسل من عند الله إما أن يكون صادقا وإما أن يكون كاذبا، فإن كان صادقا كان من أفضل الناس وخيرهم وأبرهم وأتقاهم، وإن كان كاذبا فهو من شر الناس وأضلهم وأفجرهم، وذلك أنه من المحال أن يتجرأ ويكذب على الله سبحانه وتعالى دون أن يكون مستمرئا للكذب على الناس. فالتفريق بين الطرفين المتنافرين المتباعدين أيسر وأسهل من التفريق بين الطرفين المتقاربين. فقد كان صدق دعوى النبوة أمرا مستبينا لا يتمارى فيه اثنان من خصوم الدعوة في مكة، ولكن حال تقليد الآباء والتعصب للجاهلية بينهم وبين شرف اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، برغم إقرارهم بنزاهته وأمانته. ولذلك يقول ربنا سبحانه وتعالى مسليا نبيه صلى الله عليه وسلم: قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.